من وجهة نظري عشان تاكل فطيرة شرقي ما فيهاش غلطة محتاج حاجتين مهمين جدا: خامات نضيفة، عجينة بقى، جبن، لحوم، والتانية بقى ودي الأهم صنايعي محترف. تخيل بقى كل ده في مكان واحد. هو فليك. وانا كنت في فرع جديد في مصطفى كامل شارع ابو قير، شايف ان انا وانتوا نصلي على النبي. يلا بينا. بسم الله. نبدا اول حاجه باول فطيره، هي الشير بوكس. احنا جبناها عشان احنا 4. دي بتبقى حاجه شبه الفور سيزون كده، بتبقى 4 تربع، ربع صدق، ربع بسطرمه، وفراخ، وفيل ستيك. سخنه مولعه من فوق السمنه، نكيري، منظرها فظيع بصراحه. حلو قوي. طعم الصدق حلو، تحفه بصراحه. بسطرمه. بص السمك بتاع الفطيره اصلا عامل ازاي، فطيره رفيعه جدا جدا. يا لهوي. تعال نخش بعد كده في ايه؟ فراخ بقى. حلوه، بس انا ليا في فطير اللحوم اكتر. هنخش في الستيك. لازم نجيبها فطيره لوحدها دي، تحفه. فطيره حته ستيك بتقطعها صغير قوي، عليها امريكان تشيز، عليها صوص جبنه هالبينو صايعه. بس يا معلم احنا جبنا واحده كبيره بقى، الفيل ستيك. صعب تيجي هنا وما تجربش الفطيره دي. خش بعد كده في اللي بعديها، في السموك. انا بصراحه فكرتها غريبه شويه، دي بتبقى من جوه 3 انواع سموك بيف، سلامي، سوسيس فراخ، تاخد الجبنه وكده.